كان يا مكان في سالف العصر والأوان، في بلد بعيدة مليانة أسرار، كان في راجل طيب عنده بنت اسمها سلاسل، رقيقة وزي القمر منورة. ماتت أمها واتجوز أبوها مرة تانية، وكانت معاها بنت شريرة اسمها أم زبعبع، صليطة اللسان وقلبها مليان غيرة. وكان في القرية ست مرعبة ساكنة بعيد عن الكل، اسمها أمنا الغولة. شكلها مخيف وصوتها وحش، وبيتها مليان أسرار وعجايب، والكل بيخاف منها. جت مرات أبو سلاسل وقالت لها بدهاء: روحي يا سلاسل، هاتي المنخل من عند أمنا الغولة، أنا محتاجاه. سلاسل الغلبانة قالت لها بخوف: بس دي بعيد يا مرات أبويا، وأنا أخاف من أمنا الغولة. قالت لها مرات أبوها: روحي دلوقتي حالا، اسمعي الكلام. وسلاسل الغلبانة سمعت الكلام وراحت ماشية في الطريق الطويل، وخدت معاها شوية أكل ومية تاكلهم في الطريق. ومشيت سلاسل وهي ماشية، كان الطريق طويل جدا، ففكرت إنها تتكلم الزهور والنباتات وتتسلى شوية. وفجأة في الطريق لقت وردة دبلانة، فقعدت تقول لها: اسقيني يا سلاسل. قالت لها: حاضر يا وردة الحديقة. دخلت وسقتها. راحت الوردة كافئت سلاسل وادتها شوية سمسم، حطتهم في جيبها وكملت مشي في الغابة. وطول ما كانت ماشية كانت شجرة كبيرة بتتهدل أوراقها عليها كأنها بتحرسها، والعصافير الصغيرة كانت بتطير حواليها وتغني لها. وزاد شعور سلاسل بالشجاعة والثقة في نفسها، وكملت سلاسل مشي في الغابة. بعد شوية لقت خباز عجوز بيخبز في الفرن ومش شايف، ورغيف العيش نده عليها وقال لها: الحقيني يا سلاسل، خرجيني من النار، أنا اتحرقت. قالت له: حاضر يا خبزي العزيز. فدخلت وخرجته. قال لها: شكرا يا سلاسل، مش هنسالك المعروف ده أبدا. وكملت طريقها. وهي ماشية تاني في الطريق الطويل لقت كلب عطشان، قال لها: اسقيني يا سلاسل. فسقته وأكلته من الزاد بتاعها اللي هي واخداه. فقال لها: شكرا يا سلاسل، انتي طيبة قوي، وجميلك عمري ما هنساه. وطول ما هي ماشية عمالة تغني. الرحلة كانت طويلة ومتعبة، لكن سلاسل كانت دايما بتساعد الكل، وكل كائن بيقابلها كان بيرد عليها بالحب والشكر، وده زاد من طاقتها الإيجابية وروحها المغامرة فيها. وأخيراً وصلت سلاسل لبيت أمنا الغولة. البيت كان كبير وغامض، أبوابه خشبية وعليها نقوش غريبة، والشبابيك مظلمة كأنها مخبية أسرار من زمان. خبطت سلاسل على الباب وسمعت صوت أمنا الغولة المخيف بيقول: مين على الباب؟ سلاسل سلمت وقالت لها: السلام عليكم يا أمنا الغولة. أمنا الغولة قالت لها بصوت مخيف: لولا سلامك لكنت كلت لحمك قبل عظامك. قالت لها: أنا عايزة المنخل لمرات أبويا يا أمنا الغولة. قالت لها: ماشي، ادخلي هديهولك، بس الأول لازم تروقيلي البيت وتنضفيه وتفليلي الأمل اللي في شعري وتاكليه. قعدت سلاسل تروق لها في البيت وهي بتشكر ربنا وتسبح وتحمده لحد ما البيت خلص وبقى فلة.
جت عند التفلية وبقت تفليها وترمي الأمل وتاكل حبة سمسم، تفليها وترمي الأمل وتاكل حبة سمسم، وتقول لها أملك حلو يا أمنا الغولة، تقول لها حلوة يا سلاسل، لحد ما نضفتهم من شعر الغولة. راحت قالت لها استني يا سلاسل، قبل ما تمشي هكافئك عشان انتي بنت مطيعة وحلوة. راحت منزلاها في قلب البير وقالت له يا بير يا بير املى سلاسل دهب كتير، يا بير يا بير غطي سلاسل بالحرير، يا بير يا بير املى سلاسل دهب وغوايش كتير. وزادت حلاوة على حلاوتها وجمال على جمالها ودهب وسلاسل وغوايش كتير. ورجعت سلاسل البيت لمرات أبوها وقالت لها خدي يا مرات بابا المنخل أهو. فقالت لها انتي ازاي رجعتي تاني وازاي عملتي كده وايه اللي معاكي ده كله؟ راحت سلاسل حكت لهم الحكاية، بس طبعا حكت لهم حكاية ان أمنا الغولة هي اللي نزلتها في البير وادتها الحاجات دي، بس ما قالتش اي حاجة حصلت معاها في الطريق. فراحت مرات أبوها غارت وقالت لازم أبعت أم زبعبة لأمنا الغولة تجيب زي سلاسل. قالت لها روحي يا أم زبعبة هاتلنا المنخل من عند أمنا الغولة وهاتلنا الدهب اللي عندها كله في قلب البيت. مشيت أم زبعبة في نفس الطريق اللي مشيت فيه سلاسل. قابلتها الوردة العطشانة، قالت لها يا أم زبعبة اسقيني. قالت لها امشي، أسقيكي إيه؟ مش بسقي أي حد. ومشيت. قابلها رغيف الخبز، يا أم زبعبة طلعيني من النار. قالت له امشي يا رغيف يا محروق، انت تترمي في الزبالة. قال لها ماشي. راحت وهي ماشية لقيت الكلب، أكليني واسقيني يا أم زبعبة. قالت له لأ، أنت كلب جربان، ابعد بعيد عني. كل حاجة كانت بتقابلها في الطريق رفضتها، والرحلة كانت طويلة ومتعبة، لكنها كانت مش مستعدة تتعلم أو تساعد، والنتيجة كانت كارثية. وأخيراً وصلت أم زبعبع لبيت أمنا الغولة، لكن الغولة شافت وقفتها الأنانية والشر اللي ظاهر عليها. وصلت لحد الباب، خبطت على أمنا الغولة. قالت مين؟ قالت لها أنا أم زبعبع وأمي بعتاني آخد الغربال. راحت قالت لها خشي، بس قبل ما اديهولك لازم تفليني وتاكلي أملي. قعدت تقول لها يا أملك وحش يمنا الغولة، أملك وحش يمنا الغولة. راحت أمنا الغولة بعد ما خلصت راحت رمياها في البير. قالت له يا بير يا بير املأ أم زبعبع حشرات كتير، يا بير يا بير املأ أم زبعبع سواد كتير، يا بير يا بير املأ أم زبعبع خنافس وعقارب كتير. وطلعت أم زبعبع من البير وحشة جدا تجري على أمها وتصوت وتعيط. أمها طبعا غارت وراحت حبست سلاسل في الطاحونة. جه الأمير عشان يتجوز، سمع عن سلاسل وراح يخطبها. مرات أبوها لبست أم زبعبع وحطتها على الهودج كأنها سلاسل، وحبست سلاسل في الطاحونة، ومسكوا الطيور اللي كانت بتجري مع سلاسل وتلعب معاها حبسوها كمان. لكن في طائر هرب منهم. ركبت أم زبعبع في الهودج وماشيين في زفة الأمير، راح جاي الطائر اللي هرب وبقى يقول أم زبعبع راكبة الزفة وسلاسل محبوسة في المطحن، أم زبعبع راكبة الزفة وسلاسل محبوسة في المطحن. فالأمير سمع وجري وطلع سلاسل من الطاحونة واتجوزها. أم زبعبع نزلت من الهودج، وعقاباً ليها هي وأمها طردوهم من القرية بحالها. وتوتة توتة خلصت الحدوتة، حلوة
ولا ملتوتة توتة توتة؟ لو حبيتوا الحدوتة وعجبكم عالم سلاسل وأم زبعبع وأمنا الغولة، ما تنسوش تشتركوا في قناتنا حكايات ديدو وليلي عشان تتابعوا كل جديد من حكايات سحرية، مغامرات مشوقة، وضحك ومتعة وخيال. اضغطوا على زر الاشتراك وفعلوا الجرس عشان تكونوا أول اللي يشوفوا الحكايات الجديدة.